السلام عليكم الاخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الميمات الغاليات، صحيحتكم هانيين؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو ان شاء الله بصحة جيده. نبدا الفيديو ديالي بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم البنات غنشارك معكم واحد الدوازة اتاي ولا حليوه هكا، كتجي زوينة واقتصادية وساهله دغيا كتوجد. ندوزو للمقادير ونقول لكم ان شاء الله المقادير ديال هاد الحلوه. كنحتاج جوج بيضات بحرارة المطبخ، كاس ديال الزيت نباتيه وكاس ديال السكر سنيده، شوية ديال الملحه، خمارة vanille، وجوج ساشيات ديال الكاكاو المر، وزلافه ديال الدقيق ال force اللي مغربل بطبيعة الحال. وندوزو باش نخدم هكا معكم هاد الحلوه. كما قلت لكم راه ساهله دغيا كتوجد وكتجي زوينه. جوج بيضات كما كتشوفوا، غادي نزيدهم واحد شوية ديال الملح، غير واحد شويه، واحد طريطيقه هكا، كاس ديال السكر سنيده، وغادي نضيف هنايا sachet ديال ال vanille، وغادي نخلط هاد السكر سنيده مع البيض. المهم نخلط هادشي مزيان باش ديك السنيده تذوب ما تبقاش حرشه. غادي نضيف الزيت نباتيه، باش انا كنضيف الزيت وكنخلط في نفس الوقت. هنا غادي نزيد هاد الكاكاو المر، غادي نضيف الساشيه الاولى، غادي نزيد حتى الثانية، واللي عندها هكا الشوكولات ديال العبار نضيف جوج معالق كبار من الكاكاو المر. هنايا ضفت الساشيه الثانية وغادي نخلط مزيان باش ما يبقاش دوك الحبيبات هكا ديال الكاكاو. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، تجربوها ان شاء الله. هنا غادي نحيد هاد الطراب هذا وغادي نخدم بيديا باش نبدا نضيف هكا الدقيق ونبدا نجمع الحلوة بيديا. هنا كما قلت لكم زلافه ديال الدقيق اللي مغربلاه، الدقيق ديال الحلوة، وغادي نضيف ساشيه ديال خمارة ديال الحلوة غير وحده. هنا البنات زدت حدايا زلافه اخرى ديال الدقيق، انا ما غاديش نحتاجها كاملة، غنحتاج منها غير شي حاجة قليله غير باش تكون هكا قريبه ليا. وغادي نضيف الدقيق غير بشي معلقه، ما غاديش نجيو نكب هكا من الزلافه الثانية. هنا البنات من بعد ما جمعت الحلوة خصني الدقيق، زدت هنايا جوج معالق كبار، جوج معالق كبار ديال الدقيق، وغادي نجمع هاد العجينة هادي. هنا البنات راه هزت ليا زلافه وجوج معالق كبار ديال الدقيق. كان من الاحسن تزيدوا هكا الا خصكم الدقيق تزيدوه بالمعلقه، ما تجيوش وتكبوا هكا. المهم هنا البنات مني تجمعات هكا الحلوة، هاد العجينة هادي كتجي رطبه ما كتجيش قاصحة، ما نقدروش فيها قوة الدقيق باش ما تجيش متقصه وما تجيش قاصحة. وهنا غادي ناخذ شي طاوه ديال الفران، غادي نغطيها هكا بورق الفرن، وغادي نشكل الحلوة هكايا كويرات ونبسطهم غير واحد شوية. وهنا البنات راني شاعله الفران، شاعله غير من التحت باش مني نشكل هكا الطاوه ديالي غادي ندخلها للفران، العافية تكون من التحت حتى كطيب من التحت، عاد كنشعل عليها من الفوق. وهنايا كما كتشوفوا كنبقى نشكلها، راه التشكيل ديالها ساهل، كناخذ غير شوية ديال هكا العجينة ديال الحلوة هكايا ونشكلها ونبسطها واحد شوية. انا راه درتهم هنايا كبيبرين شوية، وانتم تقدروا ديروا القياس اللي باغين. كنبقى هكايا على هاد الشكل حتى كنسالي هاد الصينية كاملة. وهنا البنات من بعد ما ساليت التشكيل ديالها غادي ندخلها للفران، العافية كما قلت لكم تكون غير من التحت. وهنا غادي ندوز باش نصاوب واحد الصلصه اللي غادي ندوز الحلوة من يطيب فيها. هنا تقريبا عندي واحد 2 دراهم ديال الشكلاط، وغادي نضيف له واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة وكاس ديال الحليب. غادي نشعل عليهم البوطه. ونخليهم باش يذوب ليا هذاك الشوكولاط. هنا عندي الكوك، غادي نضيف له sachet ديال الكاكاو المر وغادي نخلطو مزيان باش يعطينا داك اللوين، يكون اللوين كيجي زويون، ما كيبقاش داك الكوك ابيض. كيجي على هذا الشكل هكايا. وهنا البنات الصلصه اللي غادي ندوز فيها هكا الحلوة هي وجدات، غادي نخليها تبرد على ما تطيب الحلوة ونخرجها من الفرن ان شاء الله. وهنايا من بعد ما طابت الحلوة كتجي على هذا الشكل، تتجي زوينة البنات. نحاولوا غير ما نغفلوش عليها في الفران، حيت دغيا تحرق الا غفلنا عليها. ما نجهدوش البوطه بزاف في الفران باش طيب الحلوة تاخذ حقها في الطياب. وهنايا كما كتشوفوا كندوز الحلوة من هاد الصلصه ديال صلصه الشوكولا، وغادي نحطها في هاد الكوك اللي ضفنا ليه الكاكاو المر كما كتشوفوا. كتجي سهلة، كتجي اقتصادية وبنينه، بنينه زوينة بزاف. كنتمنى تجربوها ان شاء الله. وهنايا كندوز هكا الحلوة من هاد الكوك هكا، كيجي حتى المنظر ديالها زوين، كيجي سهل كما كتشوفوا. وكنبقى على هذا الشكل حتى كنسالي الحلوة كاملة، ندوزها من هاد الصلصه هذه ديال الشوكولا، ندوزها من الكوك. بقاو معايا حتى نوريكم الشكل النهائي ديالها ان شاء الله. كنتمنى اللي وصلت لهنايا وكيشاهد الفيديو ما تنسانيش من لايك واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وهنا البنات من بعد ما ساليت هكا الحلوة كاملة كتجي على هذا الشكل، كتجي زوينة، المنظر ديالها كيجي خطير، كتجي زوينة. كنتمنى تجربوها وتحضروها هكايا، كتجي هكا مع دوازاتي كتجي زوينة، ولا كاس ديال القهوة والله الا كتجي فنه، حتى المنظر ديالها غزال. وهنا البنات غنقول لكم سنة سعيدة، تدخل عليكم بالصحة والهنا والرزق ان شاء الله بكل ما كتمناو. انا غادي نقسم معكم هكا وحيده، راه كتجي هشيشه وكتذوب في الفم. وهنا بس نقول لكم بسلامه عليكم.